لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وأهل بيته أجمعين. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. رئيس الحفلة الموقر والحاضرون الكرام، أريد اليوم أن أقدم إليكم كلمات عديدة حول الموضوع الشهادة. يا أيها الإخوان، الشهادة هي النعمة الجسيمة التي تمناها سيد الكونين محمد العربي صلى الله عليه وسلم بهذه الألفاظ التي جاءت فيما رواه البخاري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده وددت أني أقاتل في سبيل الله فأقتل ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل. يا أيها الزملاء، الشهادة هي الهدف المنشود والغاية الحقيقية الأصيلة التي جعل حنينها الصحابة مضطرين إليها، فخاضوا في المعارك والحروب كي تجرعوا كأس الشهادة وفوضوا أنفسهم إلى ربهم، لأنهم كانوا على علم جم من أن منزلة الشهداء عند الله رفيعة جدا، كما أشار إليه القرآن: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. كان المسلمون في العهد النبوي يبحثون عن الشهادة ويبتغون في كل غزوة ومعركة ويتوخون أن يرزقهم الله الشهادة. فقد شهد سيدنا أنس بن النضر غزوة أحد بأبهة عظيمة وترجع كأس الشهادة، فكان على بدنه 80 ضربة ونيفا ما عرفت أخته إلا بأنامله. وأيضا قتل الكفار سيدنا حمزة عم النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد، ومثلته هندة زوجة أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما بالقساوة ومضغها. فمنذ ذلك اليوم يا أيها الزملاء، فضائلها فهي كثيرة في كتب الأحاديث والسنة، لكن أكتفي كلماتي بالآية: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم، وما علينا إلا البلاغ المبين.